لمسابقة كأس رابطة الأبطال الإفريقية، ممثل كرة القدم التونسية أكيد قلبا ورحيم البركين. الترجي الرياضي التونسي سامي ببعض الغيابات اليوم، يان ساس، بن حميدة، عبد الرحمن كوناتي، فلوريون تانوسيكي وابراهيم كايتا، شهاب الجبيل، فوفانا، إيسو باما، سليمان كاني، داودا بامبا، إبراهيم سو، أداما كوناتي، أبو بكر. لم يسبق لها الفوز على الأندية التونسية خاصة الترجي الرياضي التونسي وانطلاقة المباراة. حمادي العقل ببرادس وجماهير الترجي الرياضي التونسي الكورباسود وجماهير منعرج الترجي الرياضي التونسي في ملعب حماد. فهذه تمشي مباشرة الراسية، فما لمس اليد، لا كان قريب الحكم. كرة للترجي الرياضي التونسي، لا في الرأس الكرة من حمزة القادم من شبيبة القبيل، كسيل أبو عالية ينفذ المخالفة، يطلع ياسين مرياح، تغادر دانو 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 ينتظر الحلول. فلوريون دانو باهي المراوغه، باهي اللياقة البدنية من فلوريون دانو، يرجع الى عبد الرحمن كوناتي، يدخل مناطق الجزاء، ان شاء الله تاتي الاهداف من جانب الترجي. ترجع الكره، تصويبه من اوكبيلو، الكره الثانية من كسيل ابو عالية، تصويبه الترجي، المحاولة بالتصويبه هو امامكم كانت بالي ممتاز الترويض، ينجم يصنع الفارق هوني، ممتازة التمريره، دانو وجه لوجه يتعدى دانو لكن تتقص ماتيو امامكم، التمريره ممتازة كيفاش لقاه شهاب الجبالي وبالساق. التوزيعه من كونتي، الكره حذاري ما يلزمش الكره مقطوعة، باهي السرعة بجانب الترجي في قطع الهجمة، باهي المحاولة للترجي الرياضي التونسي ويربح المخالفة اللي كان تعرض وتقريبا عرقل امامكم شهاب الجبالي اكثر لهذا المنافس اللي قاعد في مناطق الترجي، يهدد في مناطق الترجي في هذه اللحظات، والتدخل ممتاز كان من كسيلة ابو عالي اللي كان يرجع بها لكسيلة ابو عالي، ممتاز يتعدى كسيلة الاول والثاني، تمشي التمريره في اتجاه تقا يوزع لاعبين من الترجي في المناطق، والهدف الجول من حمزة الشلاسي في القائم الاول بالراس، حمزة الشلاسي يفتتح النتيجة هوني، وفرحه كبيرة لجماهير الترجي، l'assist والركنيه من كسيلة ابو عالية، وفي اول هفوة دفاعية الترجي الرياضي التونسي يسجل الهدف الاول اللي ربما يخليه بعد في بقية المباراة في طريق مفتوح من اجل المرور الى دور المجموعات في هذه المسابقة. وهذه الاعادة، الارتقاء ممتاز من حمزة شلاسي. اكيد الترجي التونسي، هذه كره من حمزة من تقا، حسام سريع، حسام تقا يراوغ، حسام تقا باهي المراوغه، التوزيع، يلا فلوريون دانو، اعاده للكرة، وهي شوف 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 العمل اللي قام به تقريبا حتى ما عنده امامكم حسام تقا، تجاوز الحارس كونفولبو، التوزيع لفلوريون دانو، لكن الضغط اللي يجيب، الضغط هذا اللي يجيب الخطر على الدفاع البوركينيه. لقطة البوركيني على فلوريون دانو امامكم، الحكم جلال جيد يقول ما فما حد شيء، ما حد شيء، يقول ما فما. بن حميدة على مستوى الجهة اليسار يرجع الكره، باهي العملية من جانب الترجي الى شهاب جبالي، طلب عالية او اونيسي كبلو، كسيل ابو عالية، تنفيذ، تضرب في الدفاع البوركيني. بن حميدة كما جات يتعدى كسيلة بالساق اليسار يا خويا، لكن تتقاس كسيلة وكوناتي بعيدة. كان استمرت هكا نتيجة مع نهاية هذا الشوط الأول هدف مقابل صفر للترجي، أكيد إذا كان استمرت هكا نتيجة. اللاعب 27 خليل، لا خليل مش خليل، تبعوا الكرة ذي ديو، ملا بونتو من فلوريون دانو في زاوية مغلقة، ياخذ الكرة فلوريون دانو اللي ما عملوش في الشوط الأول، طلب الكرة بعيد على المدافعين، يديكالي ال passe جات على ساقه من دون ما يخمم يحطها، ممكن حتى ما خسرش لل cage فلوريون دانو ويسجل الهدف الثاني للترجي الرياضي التونسي. نتبعوا الإعادة، التمريرة من كسيلة بوعالية ولا مش شهاب جبالي، شهاب الجبالي مرة أخرى في l'assist، وفلوريون دانو من غير مقدمات مع الترجي. تابعوا شهاب الجبالي، التمريرة الحاسمة متميزة جدا. ما زالت المباريات في رابطة الأبطال، هذه كرة لفريق الرحيم ويدخل مناطق الجزاء، باهي التدخل، التوزيع لكن يخطئ واكيد باش يغادر المنافسة. كوناتي ممتاز، التمريرة حلوة في اتجاه دانو، حب يعمل لقطة فنية صعيب اللاعب سليمان كاني، لكن نعرفوا الأدوار التمهيدية في رابطة الأبطال. تصفيق جماهير الترجي، يخرج فلوريون دانو ويخرج أيضا شهاب جبالي ويدخل الثنائي. الثنائي محمد يوسف البليلي الجزائري واشرف الجبري. امامكم فلوريون دانو الفرنسي الايفواري. سامي شهاب جبالي اللي كان لفائدة الترجي من يوسف البليلي. عبد الرحمن كوناتي والحال في توقيت 24. شوف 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 اللقطة نتاع البليلي، فسخ الدفاع، خرج راس كوناتي. الابطال الافريقية، هذه كره من يوسف البليلي لكسيل ابو عالية، باهي العملية والخدمة بجانب الترجي. يوسف البليلي الكره توسيعه تجاوزت الخط، وهذا الهدف الثالث، لكن هدف بعد ما تجاوزت الكره الخط النهائي على يوسف البليلي. تقريبا خدمة نتاع application نتاع entraînement تقريبا مشيت باش سجل فلوريون دانو الثاني. هذه كره والمحاوله والتصويبه والبشير وتفطنا لها، لانه هذه العملية من جانب كوناتي. كوناتي يدخل منطقة الجزاء، كوناتي يلا الثالث كوناتي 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 الثالث، اشرف الجبري الثالث للترجي. او عملية تدرس، اشرف الجبري يسجل الثالث للترجي الرياضي التونسي. ال combinaison كانت ممتازة، الجملة التكتيكيه تقريبا في اختراق دفاع الفريق البوركيني، هدف ممتاز للترجي. شوف شوف كوناتي مباراة ممتازة، يدخل مناطق الجزاء، يراوغ الحارس كونفولفو، شوف ما حبش روحه، حضر الكره لاشرف الجبري ويسجل الثالث للترجي الرياضي التونسي. شوف العمليات القصيرة هي اللي كانت الحل والمفتاح للترجي باش يضيف الثالث عن طريق اشرف الجبري. هدف ممتاز، هدف فيه برشا صنعه. بداها الترجي بنظام، هذه كرة ممتازة، تألق من حارس فسخ هدف الفريق البوركيني. وامامكم صاحب المحاولة ترجع الأوكبيلو، موجودة المساحة ممتازة، التصويبة من أوكبيلو ما كانت من 30 متر تقريبا. أوكبيلو تصويبة قوية ربما عالية شوية، وأيضا في الوسط إذا كان مشات مجد التونسي واللي سهل عليه المأمورية. كرة ديما عند رحيمو في مناطق 18، التصويب ديسمبر. هذه كرة من جانب الفريق البوركيني. اسمع جمهور الترجي تقريبا يهتف متعاد سنة 1997. اسمع جمهور الترجي لا يهدأ له بال، المؤازرة، التشجيع بكل ما أوتي من جهد حتى تصل الصوت. يلزمك ملاعبية على مستوى عالي، يلزمك أيضا مع تقدم الأندية الإفريقية أيضا على مستوى الموارد المالية. كيف الترجي الرياضي التونسي للأمانة مشرف كرة القدم التونسية في هذه الساحل، ممثلنا أيضا في كأس الكونفدرالية الإفريقية. إن شاء الله أيضا يكون هكا عندنا زوز مترهنين رسميا من الأندية التونسية في المسابقات القارية، المسابقة الأولى.